بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. إلهي تقوى ما عندهم بالقلوب، الشعائر أولوها بغير تأويل، قالوا من يعظم كفر بالدين حساب حساب اللي يعظم تماثيل. إلهي العن الحاربها مولاي واخرجه من رحمتك مثل قابيل. شعائرنا لأن تقبلها قربان، بكل طلعة شمس ينكتل هابيل. الله الله. إله الغوث غيرك من للإسلام، الشعائر عندنا كعبة وعندهم الفيل. الله. إله أبرهة وجيشه تعدوا الشام، أرسل لهم طيرا من أبابيل. الله. إله أرسلوا يا الطير زلزال قليل بحق ظلمهم حجر سجيل. الله. إله أنت أعلم ما بالقلوب، عن درب الشعائر ما ظن نميل، نعظمها مدامت باسم الحسين ونورثها جيل يورث الجيل. الله الله الله. نعظمها مدامت باسم الحسين ونورثها جيل يورث الجيل، لأن مذكورة مو بس بالأحاديث، بالتوراة والقرآن وإنجيل. إلهي الله. إلهي العن الحاربها مولاي، إلهي عنها قالوا بدعة مولاي، وأنا منحي الشعائر عندي تعليل، منلطم على الصدر حيل، أنا معذورة رضا صدر أريدا باللطم حيل، أعوف شلون منلطم على الصدر حيل، أنا معذور أرضا صدر أريدا باللطم حيل، أعوف شلون يسلم من الجفوف وصدر حسين بالطف رضة الخيل. أعوف شلون يسلم من الجفوف وصدر حسين بالطف رضة الخيل، وسيلنها الذبيح الله الدموع، الراسه يرتل القرآن ترتيل، النبي اسماعيل ما مس رقبته السيف، بكبش رب العباد افتدى اسماعيل، ذبح الله الراسه على الرمح راح من كربلاء الارض الشام للنيل. شلون ابخل علي بدموع العيون وعلي عين السما دم قامت تسيل. الله الله. اسيلنها الدموع الذبيح الله، الراسه يرتل القرآن ترتيل، النبي اسماعيل ما مس رقبته السيف، بكبش رب العباد افتدى اسماعيل، ذبيح الله الراسه على الرمح راح من كربلاء الارض الشام للنيل. شلون ابخل علي بدموع العيون وعلي عين السما دم قامت تسيل. واصرخ يا حسين، اصرخ يا حسين بعالي الاصوات، اواسع عيال اريدا ووفي بالكيل، من هجمة الخيل الحرق الخيام صوت عياله كان اعلى من الصهيل. الله. وامشي على الجمر، امشي على الجمر اسوة بيتام، مشت على الجمر بالطف شافت الويل، وطبر لأن زينب طبرة الراس بالمحمل لمن ظلت بلا كفيل، ولأن بمتون خدر مرة سياط على متون وجوبة مر زناجيل. الله الله. لأن بمتون خدر مرة سياط على متون وجوبة مر زناجيل، واقصد كربلاء على الجد مشاي، والراية بيمين تمدني بالحيل، اسمع صوتها من ترف تسابيح، واحس خطوات جدم الرب تهليل، من اروح للحسين برقبته ذنوب، ومن نرجع احس برقبته كليل. الله الله. من اروح للحسين برقبته ذنوب، ومن نرجع احس برقبته كليل. ومو بس انا زورا، حتى الاملاك تستأذن من الله وتنزل بسيل، أكثر من 1400 عام كل صبح ومساء يقصد له جبريل. والمقتل أمثله لأجل الأطفال، عجز عن الشرح يحتاج تمثيل، ظلمة الدنيا باكر من يكبرون، اسم حسين يحتاجون قنديل، اسم حسين يحتاجون قنديل. الله. أستاذ علي، الله يسلمكم حبيبي، الله يسلمك، وثقافة عالية. الله يسلمك حبيبي.